السلام عليكم. دونك غادي نديرو واحد الاوفر فيو على الاركيتكتور ديال جي دو زو ويب ابليكاسيون. دونك كيما كتشوفو جي دو زو ويب ابليكاسيون كتكون مينيموم 3 كوش. عندنا كوش ويب، كوش بيزنس لوجيك ولا بيزنس صاير، كوش داتا اللي فيها دي او جي بي ا هايبرنيت اكسيتيرا. يمكن تكون شي كوش وحدة اخرى، مي المينيموم خصو يكونو زعما كونسايي يكون المينيموم 3 كوش. دونك نورمالمون حنا غادي نبداو من هنا، مي في الحقيقة أي أبليكاسيون كتبدا من ديزاين ديال داتابيز و يو ام ال يوز كيس و داكشي. دونك ليدي هي كتبدا من هنا داتابيز، من بعد كندوزو لي سيرفيس البيزنس لوجيك ديال لابليكاسيون كنعرفوها بيو ام ال، لي دياغرام ديال اليو ام ال، لي ديفيرون تيب ديال دياغرام ديال اليو ام ال، عاد كنديرو لامبليمونطاسيون ديال لي زانترفاس. مي دابا حيت مكنعرفوش بزاف ديال الكونسيبت ديال جي دو زو، غنحاولو نبداو من هنا، من هاد الكوش ويب، لي سيرفليت، لي باج جي اس بي، جي اس تي ال، او ال اكسيتيرا. من بعد ندوزو لهاد الكوش، من بعد ندوزو لهاد الكوش. دونك كل كوش تقريبا غادي نحاولو نخصصو لها الوقت الكافي اللي غنشرحو فيها قاع لي كونسيبت اللي يمكننا نحتاجوهم في اي ويب ابليكاسيون ديال جي دو زو. دونك هادي اوفرفيو جينيرال. دابا غادي ندوزو للانيسياليزاسيون ديال البروجي. دونك انا كنخدم باكليبس. بالنسبه للناس اللي كيخدموا بانتيل جي كنظن، ولا بنيت بينز، ولا بشي ايديتور واحد اخر، كنظن الى نفس الكونفيغوراسيون تقريبا. لي زاي دي كاع لي زاي دي او تقريبا بحال بحال. دونك الحاجه الاولى هي ان نحاولوا نتاكدوا باننا في البرسبكتيف ديال جي دو زو. هنا اول حاجه غادي نديرو باش نديرو كرياسيون ديال البروجي. دونك كما كتشوف، الا بغينا نديرو واحد الكرياسيون ديال البروجي، اول حاجه كيطلبوا منا تومكات اباشي، واحد الويب سيرفر اللي خصنا يدوز فيه، يكون كونتينر ديال لابليكاسيون ديالنا نديبلويوه في الويب سيرفر. بالنسبه لينا غادي نخدمو اول حاجه غنبداو لينيسياليزاسيون ديالنا بطومكات. دونك اول حاجه كنمشيو للسيت ديال طومكات، ديال اباشي طومكات. بالنسبه ليا انا مشيت لهاد الفيرسيون اللي هي 9.0.5، و تيليشارجيت هاد الفيرسيون هادي 64 بيت ويندوز زيب، و غير كتيليشارجيها وتحطها فشي دوسي ديالك كيف ما كان في البيسي ديالك، و كدير لها ليكستراكسيون صافي. دونك دابا هنا كنمشي كتكليكي هنا، كتمشي لاباشي، كتختار سيرفر اباشي، كتمشي اكزاكتومون للفيرسيون اللي تيليشارجينا. دونك هنا 9 اللي تيليشارجيت، و كدير فينيش سي تو. دابا كنمشيو نكريو بروجي جي دو زو ديناميك ويب بروجي. دونك كنمشيو لهنا، كنعطيه السمية، نحاول نعطيه السمية ديال كوميرس باغ اكزومبل، اي كوميرس. غنختارو ران تايم اللي هو فين غنديبلويو لابليكاسيون ديالنا. وحتى باشي طومكات كيعطينا بزاف ديال لي باكاج اللي كنخدمو بهم، باغ اكزومبل لي سيرفلات، لي شوز عندهم علاقة بلي سيرفلات وداكشي. حنا ملي غادي نبداو نخدمو غادي يبان لكم بزاف ديال الحوايج. فينيش غنخليو كلشي تقريبا does not exist. نعاودو هادشي هذا. دونك اي كوميرس نشوفو باتشي طومكات، نخليوها 4 باتشي طومكات. دونك next generate. نحاولو نخدمو بشي فيرسيون قل. دونك new
نختارو هنا 3. سي بيزار داك السمية اللي كنا كنعطيو لداك البروجي مكانش معرفتش شنو كيوقع فيها، دونك اللي خصنا نديرو هو نعطيو واحد السمية مختلفة، e-commerce par exemple. ندوزو فينيش، نمشيو لهاد البروجي نبدلولو configuration، دونك property، نحطولو هاد جافا، عندي انا جافا انستالي 11، دونك نبدلولو هاد الفيرسيون ديال جافا اللي فيه. دونك فاش كنفتحو البروجي كنلقاو على هاد الشكل هذا. لي ليبريري ديالنا كاين لي ليبريري ديال جافا، كاين ديال اباشي تومكات. دونك كيف ما كتشوفو هادي هي الاركيتكتور جينيرال. غنحاولو نكريو واحد الفيرست باكاج هنايا نسميوه controllers. دونك هنا غادي نحاولو نحطو لي سيرفليت ديالنا. غنخليوها خاوي في هاد الساعة هادي. كاين هاد الدوسي بيلد هنا فيه من بعد الكومبيلاسيون ولا الديبلويمون. هنا كيجيونا لي كلاس ديالنا اللي هما لي كلاس اللي هما كومبيلي، و كاع لي بيلد ديالنا. هنا هذا ويب كونتنت، هنا فين كنحطو لي ريسورس ديالنا، سوا لي باج جي اس بي ولا لي كونتوني ستاتيك ولا اي حاجه. دونك في تحت هاد ويب كونتنت غنكريو واحد الدوسي اللي سميتو ستاتيك. هذا غنحطو فيه كاع لي ريسورس ستاتيك ديالنا اللي غنحطو فيه، لا يكونوا جافا سكريبت، سي اس اس ولا لي زيماج ولا لي دوكيمون ولا اي حاجه. دونك نكريو سي اس اس، من بعد جي اس، من بعد فونت، من بعد ايماج. دونك الفكره هي ليدي هي ان نحاولو نكريو هاد الدوسي ستاتيك تحت ديريكتومون تحت هاد في الهيرارشي تحت الويب كونتنت. كاين اللي كيدخلو هنا الويب انف، مي انا كنصح بان مندخلش الدوسي ستاتيك الويب انف، حيت الويب انف هو واحد الدوسي بريفي فيه كيكون غير لي باج جي اس بي، دونك نخليوه غير الباج جي اس بي. دونك انا ديجا تيليشارجيت البوتستراب. دونك بويسكو غادي نخدمو بوتستراب بزاف هاد السيت في هاد الليسون في التوتوريال. دونك بوتستراب و جي كويري. غنحط البوتستراب سي اس اس و جي كويري و بوتستراب جي اس في الدوسي ديال جي اس. دونك هذا هو السيت اب ديالنا. هنا في الويب انف غنمشيو غنكريو واحد الدوسي اللي سميتو template. في التومبليت هنا فين غنحطو بالنسبه لهاد الدوسي ليب، هنا فين كنحطو لي ليبريري ديالنا اللي غنحتاجوهم في الدوسي ديالنا، سوا جي اس تي ال، سوا واحد الكونيكتور ولا اي حاجه ديال اس كي ال ماي اس كي ال ولا اي حاجه. مي حنا ما غنخدموش بهاد الميثود هادي. غنحولو هاد البروجي غنحولوه لواحد البروجي اللي هو مايفن. دونك في مايفن كيجينا واحد كيكون عندنا واحد الفيشي اللي هو بوم اكس ام ال كنزيدو فيه ديبندنسي، ما كنحتاجوش نتيليشارجيوها ولا شي حاجه، كتجي اوتوماتيكمون. دونك نرجعو لهاد لي تومبليت نكريو ادمين. هذا غادي يكون فيه لي فيو خاصين بالادمين كوتي ادمينستراتيف. هذا كلاينت او لي يوزر، لي فيو خاصين بالكلاينت لي يوزر. و نكريو نوتر دوسي اللي غنسميوه فراغمنتس، اللي غيكون فيه دي فراغمون
ديال HTML لي باغ اكزومبل دي فراغمون صغار بحال الفوتر ديال باج ولا شي حاجة لي كيتعاودو في قاع لي باج، دونك منحتاجوش نعاودوهم، كنحطوهم كوم دي فراغمون هنا و كنديرولهم انكلوزيو في قاع لي زوطخ باج. دونك هادي هي لارشيتكتور جينيرال، هادي لي غنحاولو نخدمو بها عليها لارشيتكتور جينيرال. تاني حاجة غنحولو هاد البروجي هذا لبروجي Maven configure convert to a Maven project. غنعطيوه نخليو الباكاجي باسكو غيكون عندنا دي باج JSP ميكونش جار. دونك غنعطيوه الديسكريبسيون هاد النوم ويب اب باغ اكزومبل نعطيوه ميم شوز هنايا ديسكريبسيون. كاين شي مشكل هنايا دونك مافن كيحاول يتيليشارجي قاع هاد ديبوندونس لي كاينين هنا. سكيب نحاولو نديرو هاد سكيب. علينا المشكل ديال الكونيكسيون. دونك هذا هو الفيشي بوم ديالنا. عندنا اي ديبندنسي غادي نزيدوها هنايا باغ اكزومبل ديبندنسي كنزيدو لو نون dependency دونك كنحطو الديبندنسي ديالنا هنايا اوتوماتيكمون كتجينيرا كيوقع لها تيليشارجمون من مافن ريبوزيتوري اللي جبناها منو كتزادنا في البروجي ديالنا اوتوماتيكمون. لحد الان ما عندنا حتى شي ديبندنسي دونك غنكومونطيو هاد البارتي هادي. دونك هذا هو السيت اب ديالنا ديال البروجي كامل. بالنسبه لطومكاد الا جربناه واش خدام دونك السيرفر خدام، مي واحد الحاجه بغيت نديرها نبدل داك البور ديال طومكاد حيت بارفوا كيكون داك البورت بار ديفو هو 80 بارفوا كيكون داك البورت اوكيبي با شي ابليكاسيون ولا شي سيرفر واحد اخر. دونك كتكليكي جوج مرات هنا كيخرج لك هاد البور. بالنسبه ليا انا غادي ندير 80 90 سيتو يدير سيف. دونك فوالا راه تبدل. نحاولو نلونسيوه دابا مرة جديدة. دونك راه خدام فهاد البورت 80 90. غنتسناو حتى يتقادنا هاد البروجي. دونك البروجي نورمالمون راه سايي خدام. ان شاء الله تندوزو الفيديو الثاني نشوفو البروميير سيرف و لي زوطخ شغل.